التطرف والانغلاق. ينشأ التطرف في بيئة الانغلاق عن استيعاب سنة الخالق في الاختلاف والتنوع الطبيعي، ولا سيما القراءة الخاطئة للنصوص والأحداث التاريخية. اعتمد التطرف على نظرة ضيقة لم تستوعب طبيعة الخلق ولا حاجة المخلوق، فضعف الإنسان وحاجاته المشروعة قابلها بتضييق وتشديد، وحاجة الأمم والشعوب للتعايش بينها قابلها بتخوف وكراهية وعنصرية وتأجيج للصراع الحضاري. ولهذا الانحراف المنهجي نتائج حتمية انطبعت بوضوح على أقوال التطرف وأفعاله. التطرف بمختلف جذوره تؤسس له العزلة الفكرية المنحرفة المدعومة بنظريات الكراهية والأحقاد، واستدعاء جميع الفرقاء لجدليات تاريخية محسوبة على أصحابها. لا يعير التطرف أي اهتمام لمخالفيه ولو كانوا يمثلون إجماع الأمة ضد مجازفاته، مزكيا نفسه بأنه الفرقة الناجية من بين أهل الأرض بعد أن حكم عليهم جميعا بالضلال والهلاك. وفي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا قال الرجل هلك الناس فهو أهلكهم.